السلام عليكم في القناه تاعي. اليوم غادي تكون نوفيل فيديو. اول فيديو غادي نكون فيها فاس الكاميرا. جيسبر بيان انا كلشي يكون مزيان يدوز مزيان. اليوم باش نهضر لكم على منتوجات كنستعملها والراي ديالي عليهم، واش كيعجبوني ولا ما كيعجبونيش. دونك غادي تعرفوا الراي ديالي عليهم من خلال لا فيديو. بيان سور عندي با دو برودوي اون تيت، يعني بزاف تاع المنتوجات، ولكن ما بغيتش غادي تكون طويله بزاف. مي سي جامي بغيتو تعرفوا الراي ديالي عليهم على منتوجات اخرين ما شنو رايو في هذا الفيديو، نيستي با على كونترولي ان بتي جيم ولا ان كومونتير سو لا فيديو، سا في توجور بليزير. ما نطولش عليكم، الا مهتمين وباغيين تعرفوا المنتوجات والراي ديالي عليهم بقاو معايا حتى اول برودوي غادي ندير لكم عليه هو ان برودوي دونك سان شامبوان من لابوغاتوار كيرانوف. هذا الشامبوان كنت ديجا جو بونس هضرت لكم عليه، اي بالنسبه ليا احسن شامبوان قدرت نستعملو حتى دابا، احسن شامبوان في كاع لي شامبوان اللي استعملتو، وما نقدرش نقول لكم شحال ما استعملت. فرانشمون يعني ابسط جمله نقولها لكم، مي غادي تستعملوه غادي يبان الفرق فيكم، والناس غادي يقولوا لكم راكم درتو شي حاجه جديده لشعركم. هذا هو بالنسبه لي كيوقع لي ديما كنستعمل شامبوان اخرين ديال ماركين مختلفين. اون فوا كنولي نستعمل هذا الشامبوان كيعطي لا بريونس، كيعطي لا سوبليس، يعني شعرك كيولي خفيف وكيولي كيبري وكتحسي فريمون بلي شعرك كاين فرق. هذا بالنسبه ليا شامبوان غزال، وكنولي كنستعملو هكا بالنسبه 2 موا ولا 3 موا، وكنولي عاد نقطع باسكو جيم بيان انني اشاك فوا يعني نبدل في لي شامبوان بلون شعري. ولكن بالنسبه ليا شامبوان غزال بزاف، فيه بزاف تاع لي كولور، فيه جون، فيه الفير جو، فيه البلو، على حسب كل نوع تاع الشعر. انا بالنسبه لي هنا الشعر شوفو سيك ابيمي، كان بالنسبه للشعر المصبوغ، كان الشعر اللي هو مزيت، يعني كل شعر وعنده نوع، يعني عنده النوع تاع الشامبوان ديالو. بالنسبه ليا التوب ديال التوب ديال التوب تاع الشامبوان هو هذا. هنا في لي برودوي والمنتوجات بالنسبه للشعر، هنا غادي نكون عندي ان ابخي شامبوان من لا مارك دوف. الوغ انا هاد لا مارك دوف يعني ما كنستعملهاش نورمالمون يعني بزاف، ما كناخذهاش بزاف، ولكن كانت واحد لا بروموسيون في مرجان كانوا دايرين الشامبوان ومعاه ديميلور ديالو هو هذا. دونك هذا ديميلور، دونك معاه الديميلور ديالو ان بري كي فريمون يعني يعني قليل بزاف، وقلت فوالا اون توكا نجربو، يعني الثمن ماشي شحال كدا 30 درهم، وشامبوان كبير ومع هذا قلت ما خاسره والو نجرب. الوغ ملي جربتو عجبني بزاف الشامبوان، يعني فريمون غزال. الشامبوان ديالو رائع، ريحته غزاله، حتى هو كيصايب الشعر، كينقي الشعر، يعني ماشي كيما الشامبوان ديالي يعني مون بلوس كاع، ولكن يعني نورمال كاع الشامبوان تقدر تستعملهم في نفس النيفو ديالهم، كينقي، كيخلي حتى هو لا بريونس، كيخلي لك لودور زوينه، كلشي الريحه ديالو غزاله. فرانشمون هاد الضوف عنده واحد الريحه سبيسيال اي جادور، ريحته غزاله بزاف بزاف. الوغ بور لي ديميلور هنايا انا من الناس اللي شعرهم كيتعقد بزاف، يعني بحال مثلا نقدر نمشط شعري سلكتو اون فوا نولي ندير المشط الفوق غادي يولي يتعقد. ما ديجا باسكو عندي شعري طويل، وهذا النوع تاع الشعر يعني ما خصني شعري ديما، ما نقدرش الشامبوان بوحدو، يعني خصني شامبوان ومن موراه ديميلور، وبيان الشامبوان اللي بوحدو كيخلي داك لي يرطب من بعد، يعني الشامبوان اللي كاين في الشعر ما كيجيش معايا، يعني ديما خصني ان ديميلور. الوغ ملي كندير هذا كي اون فوا غير كتحط المشطه كاع العقاد اللي كيكونوا في الشعر كينزلوا، يعني فريمون ان ديميلور كي تري بيان. بلوس انا كي خليتي واحد 2 مينيت ولا فرانشمون كيخليك شعرك يرطب بزاف بزاف وريحته غزاله. بالنسبه ليا سي جامي فرانشمون قديتو لي نشريتو ولا جاتني لوكازيون غادي نشريه بلا ما نفكر، باسكو جي ادوري والديميلور غزال، يعني غير الديميلور تاعو وحده يعجبني، بلوس الشامبوان فرانشمون يعني هاد الجوج تاع المنتوجات من هاد لا مارك غزالين بزاف من الدوف. برودوي اخر هنايا عندي من لا مارك الساب، دونك هنايا سي لوريال الساب ويل اكستراوردينير. دونك سيتي اللي كانت معروفه بزاف، و جو بونس انا بزاف منكم اللي كانوا كياخذوها باسكو كانت معروفه بواحد الوقيته بزاف، كلشي الناس كيجربوها، وحتى انا جاتني الفضول انني نجربها. دونك فوالا خديت هذا البتي فورما هذا، عجبتني اون فيت البرانسيپ. انا كيعوض ما كنديرو لازم الزيوت، انا كيعجبني الزيوت الطبيعيه صراحه، زيت الزيتون وزيت ارغان وكاع ديك الزيوت الطبيعيه كنحس بلي فريمون هي اللي كتعطي لي فيه. ولكن دي فوا فرانشمون ما كتبغيش ديك الريحه تبقى في شعرك، ولا انك تخرجي وما تبغيش ديك الريحه تبقى في شعرك، دونك كتستعملي هاد. بالنسبه لي هاد الفكره هذه زوينه، انك كديري شي حاجه اللي هي يعني بحال كريم كترديها في شعرك ريحتها زوينه، او ميم طون كتعطيك نفس ليفي، سيرت ماشي نفس ليفي يعني اللي كتعطي الزيوت الطبيعيه، ولكن شي حاجه اللي هي مزيانه بزاف، حتى هو كيخلي لودور ديالو زوينه، كي هكا في لي بوينت ولا كيعطي ليفي ديالو. دونك ان برودوي كو جي ايمي فرانشمون، زوين بزاف من لا مارك لوريال اي جي ادوري. هنايا غادي نوليو لي جيل دوش، باسكو جو سوي اون فري اديكت تاع الجيل دوش، انا مدمنه جيل دوش. بالنسبه ليا يعني الحاجه الوحيده اللي ما نقدرش نستغنى عليها في لي برودوي هي لي جيل دوش، يكلعوا كاع لي برودوي حتى لي جيل دوش فرانشمون جادور. وبالنسبه ليا جادور توت لي سونتر، يعني نبغي افشاك فوا يعني نكتشف يعني الروائح اللي هما جداد، ونبغي نكتشف يعني دي مارك اللي هما جداد. دونك فوالا سي جامي هكا اون ريفيو على مي جيل دوش ولا ما كوليكسيون جيل دوش، بغيتو تشوفوا دي مارك اللي هما جداد، فرانشمون هي دي مارك تري بون بري يعني غزالين، قولوا لي ان كومونتير ندير لكم واحد لا فيديو سبيسيال. هنا غادي نقول لكم لي برودوي اللي عندي، وهنا اي مارك من لا مارك بيرسافون. هذه اول مره غادي نجرب هاد لا مارك هذه، باسكو يعني جامي جربتها واول مره غادي نجربها.
فيها حتى هي بزاف تاع لي سونتور، ولكن فرانشمون شميتهم كاملين حتى واحد فيهم ما عجبني هادي. هذا بلا بريكو اي بيش بلانش. فرانشمون البنات كيبغيو لا بريكو، يعني بحال اللي كيبغيو لا بريكو اللي في الدور يعني فرانشمون الا كتبغيو لا بريكو جربوا هذا. ماشي شي حاجه اللي هي ماشي شي حاجه اللي هي شيميك وغزال وكيخلي حتى هو كيموسي وريحته شني كديري كتخرجي من لادوش الدار كامله كتبقى ديك الريحه نتاعها في الدار، يعني اتيل بوين فرانشمون يعني ريحته قويه بزاف. بلوس انه كيرطب وانه كينقي لو كور ديالك والكونتيتي ديالو كبيره، يعني 300 ml. جي ادوري كيدير 30 درهم. سي لا بروميير فوا اللي انني كنستشفي هاد لا مارك و سيغمون انا غادي نمشي هاد البرودوي سون ايزيتي باسكو سي لان دي مي كود كور لي جي دوش. هنا عندي ان برودوي اخر من لا مارك ايفولودير. هذا ان لي ديماكيون جو بونس انني ديجا هضرت لكم عليه، ولكن غيلقاوه ديما عندي لانه واخا غادي نشري ان ديماكيون نخليها ديما عندي في ستوك، لان برودوي اللي ماشي غالي بزاف وكيدير ليفي ديالو وزوين بزاف. بالنسبه للناس اللي ما جربوش لا مارك ايفولودير ننصحكم انكم تجربوها، لان هي حاجه اللي هي زوينه بزاف ولا كاليتي زوينه بزاف في الكوماج وهكا في ديماكيون جربتهم غزالين بزاف. بلوس ان يعني البري فرانشمون واحد البري اللي ماشي غالي ولا يعني لا رابور كاليتي بري او توب. هنايا عندي ان لي ديماكيون. هاد البرودوي ملي كديريه في الكوطون ديالك كتمسحيه كيمسح فريمون انه كيمسح، يعني كيقلع لك الفوندو تاع لونتيس تاع لابوط كتحسي كاع داكشي كيبان لك في الكوطون ديالك وكينقي. وانا كنستعمل حتى العينيه، يعني ما كيديرليش شي حاجه في العينيه، دونك كنقلع به الماسكارا كنقلع به الايلاينر اي حاجه كنت دايرها كيقلع به كلشي وما كيضرنيش. فرانشمون ان برودوي كو جادور وبالنسبه لي ان بسي كود كور اللي ديما عندي في ستوك وديما نستعملو. دايوغ عندي مازال واحد غادي نكملو، يعني ديما هاد البرودوي عندي وديما غادي ناخدو. هذا غزال بزاف وكيخلي لا بو تري دوس. جو كونساي على 100%. عندي ان بتي ايشانتيون دونك تاع اوتيرمال تاع افين، يعني هذا كيما غير صغيور فيه 50 ml. هاد لي بتي ايشانتيون دونك سميتو عجبني بزاف، فرانشمون عجبني بزاف. دونك سيغمون غادي ناخدو يعني في كرون فورما. عجبني بزاف ان ديماكيون اللي كيحيد كلشي، كيخلي لا بو مزيانه او ميسلير اللي هي توب وكتحيد كلشي. انا بالنسبه ليا خصني ديك ملي كندوز الكوطون المره الاولى صافي يعني كيبدا كيبان لك ليفي انني يعني مشيت للايلاين مشيت الماسكارا مش كتبقاي دوزي تاع عينيك تحمر، بس استعملت الوجه وعينيا كلشي جيت دونك فوالا. اي سيغمون بزاف منكم يكونوا جربوا باسكو هاد لو ميسلير معروفه بزاف. اي موا يعني اول مره غادي تكون عندي لا شونس انني نجربها وسيغمون ملي ناخذها اون كرون فورما. برودوي اخر اللي ديما تلقاو عندي في مي برودوي فيني وديما تلقاو عندي في ميزاج وديما تلقاوني كنشريه هي هاد لي سير الميني بوند تاع لا سير تاع نيكتار اوف ناتور. هذا سيتي لان دي ميور ديكوفرت اللي درتهم. واخا مابقيتش فريمون يعني كنقلع بلا سير يعني الفيزاج ديالي، ولكن كنخليهم سوكو اون سي جامي تحتاجيهم شي دقيقه وخصك ضروري لا سير. هادو ديما كناخذهم فرانشمون يعني البري ديالهم يعني 17 درهم وفيهم هما 20 بون تاع سير. وملي كديريهم يعني واخا ما تكونيش يعني كتعرفي ديري لا سير وانك ما كتستعمليهاش كتفروتي كتحطي ملي كيقلع اصغر شعره عندك. بيان سور خصك تكوني تعرفي يعني ماش تهرسي الشعره، ولكن ملي كيقلع اصغر شعره ما كيخلي والو. دو بلوس انه ما كينوضش لي بوطون من موراه، ما كيخليلكش يعني حموره اللي هي باينه بزاف. دونك يسوفي انك ديري شي ويل ولا شي بوماد من بعدها صافي. يعني فرانشمون جادور ولا دي مي انديسبونسابل يعني في ستوك خصو ديما يكون هذا، لان كيعجبني بزاف ولي بوند غزالين بزاف وكيقلعوا. يعني احسن حاجه هي كيقلعوا والودا ما كيكبروش يعني مراه بزاف. دونك فوالا جو كونساي 100% انك الا كتاخذوا هكا دي سير ولا جربوا هذا تاع نيكتار اوف ناتور فوزالي ادور. فوالا الناس كانت هذه على فيديو. جيسبر بيان انني نكون فدتكم عطيتكم مون افي على كيلكو برودوي دونك رايي شخصي، مع العلم ان كل واحد والبرودوي بالنسبه لي ملي كيستعملوا الا انا حاجه يعني جربتها وعجبتني ماشي معناها انا غادي تعجبكم والعكس صحيح. دونك الا شي حاجه نتوما جربتوها عجبتكم ماشي ضروري انا غادي تعجبني. دونك فوالا كانت هذه هي ما فيديو. جيسبر بيان انها تعجبكم. نسيت با انكم تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي مي ريزو سوسيو اللي غنخلي لكم كلشي اون بار دانفورماسيون، وانكم ايضا تخليو لي هكا ان بتي جيم ولا ان كومونتير سا مفرا ترو بليزير. اما انا غادي نقول لكم في اون اوتر فيديو et n'hésitez pas aussi à vous abonner, ça fait plaisir aussi. Donc voilà, je vous laisse avec une autre vidéo inchallah قريب بزاف et je fais d'énormes bisous. Bye bye.